طيب نواصل في الأجاكس. طيب الآن كيف نستبدل الطريقة التقليدية باستخدام الأجاكس، أو كيف نعمل بحث باستخدام تقنية أجاكس؟ طيب بكل بساطة نكتب كود جي كويري، وكما هو معروف أنه كود الجي كويري عندما نستخدم أي أكواد جي كويري لابد من ضمن مكتبة الجي كويري قبل كتابة أي كود جي كويري. يعني لو كتبنا هنا على سبيل المثال نقول له سكريبت وكتبنا هنا أكواد الجي كويري في هذا المكان، لابد من ضمن مكتبة الجي كويري قبلها، لكن ما بش داعي نضمنها هنا وقد تم تضمينها سابقا في الصفحة. طبعا ملاحظة أنه في مواقع الويب لابد ما نحرص على الكيل والبايت الواحد، لأنه في مواقع الويب حجم الصفحة يعتبر شيء مهم ويأخذ في عين الاعتبار، لأنه حيكون شغال عبر الويب ويكون هناك ترافيك مرتفع، يعني فلابد ما نعرف كيف نقلل استخدام البيانات بأكبر قدر ممكن. طيب إذا لابد من ضمن مكتبة الجي كويري قبل هذا المكتبة، وكما قلنا أنه هذا الصفحة بيتم تنفيذها في الصفحة الرئيسية الماستر بيج. هذه الماستر بيج في الماستر بيج في الشير لاي اوت، في اللاي اوت هذا في الماستر بيج قد بيتم تضمين ملفات الجي كويري في الأسفل، ملفات الجي كويري. طبعا كما هو معروف انه اي صفحه بيتم عرضها في الماستر بيج بيتم وضعها في هذا مكان، هذا الكود في الرندر بدي. يعني اي صفحه ننفذها فرضا about contact index search بيتم وضعها في هذا المكان. فبنلاحظ انه عندما نفذها هنا ان الفوتر ظهر، وهذا الشيء اللي تحت هذا ظهر رغم ان احنا ما كتبناه ولا كتبناه. هذا منين اخذه؟ بياخذه من الماستر لاي اوت او اللاي اوت الرئيسيه اللي بيتم عرض كل الصفحات بداخلها. لو لاحظنا هذا الشيء موجود في الاسفل هذا اذا كما قلنا في الرندر بدي بيتم أخذ الصفحة بالكامل ووضعها في هذا المكان. فعندما نكتب هنا في الصفحة، عندما أكتب هنا جي كويري، عندما أكتب هنا كود جي كويري، هذا بيتم وضعه، هذا الكود بالكامل، الصفحة بالكامل بيتم وضعها في هذا المكان في اللاي اوت، بيتم وضعها في هذا المكان، ومكتبة الجي كويري في الأسفل. إذن لابد من تضمين مكتبة الجي كويري قبل استخدام أكواد الجي كويري. إذن الشيء نضمنها في هذا المكان. طيب كيف نعمل؟ كما هو معروف في ال MVC ASP MVC ان احنا بنعمل السكريبت هذا بداخل سيكشن، نعمل سيكشن نسميه على سبيل المثال وليكن اجاكس سكريبت، السكريبت الخاص بالاجاكس، ونوضع السكريبت بداخل هذا المربع. الان نجي نقول له قبل ما نكتب اكواد الجي كويري، الاكواد الخاصه باستدعاء الاجاكس، قبل ما نكتبها في هذا المكان نجي نقول له اي شيء اكتبه بين هذا الحصرتين في المسمى بالاجاكس سكريبت تعال اعمل له تنفيذ في هذا المكان تحت مكتبه الجي كويري. اذا ينفذه لي في هذا المكان، او مش مشكله نقول له هنا في الاسفل تماما، المهم انه يكون بعد مكتبه الجي كويري. طيب اذا نقول له هنا نكتب كود ريزر، اذا نقول له render section، نكتب له بين دبل كوتيشن اسم السكريبت هذا، اسم السكشن هذا نسخناه ولصقناه في هذا المكان، ونقول له هذا السكريبت هو ليس ضروري في الصفحات البقية، يعني هو متى ما وجدته في أي صفحة تحتاج أن يتم عرضها هنا، متى ما وجدت هذا السكشن بداخل الصفحة دي يتم عرضها هنا على طول جيبه، في حالة الريكوايرد عنده فالس، إذا كان معه جيبه، مش معه مش ضروري. يعني إذا عرض الأباوت ما فيش بداخلها هذا السكشن، إذا بالتالي ما يعرض شيء هنا ولا يطلع أي شيء، ما يطلعش معنا أي مشاكل، لأن احنا قلنا له الريكوايرد فالس، قد يكون موجود أو قد يكون غير موجود. طيب نوصل هنا في هذا المكان. طيب كيف نكتب كود الأجاكس؟ بكل بساطة طبعا كما هو معروف في كود الجي كويري، في طريقة كتابة أكواد الجي كويري بنعمل $، بداية ونهاية سيميكولون، ونعمل بداخلها فانكشن من أجل نفحص حالة الصفحة هل هي ريدي. طيب وبعدها نكتب أكواد الجي كويري في هذا المكان. طيب أكواد الجي كويري الخاصة بالأجاكس، أو هي تعتبر كود جافا سكريبت مكتوب بداخل الجي كويري. طيب نقول له عفوا $، ونكتب دوت أجاكس، ونعمل سيميكولون، ونعمل بداخل بداية ونهاية، ونكتب هنا كود الأجاكس. طيب ايش نحتاج من أشياء؟ أول حاجة نحتاج طريقة الاستدعاء.
طريقة استدعاء الدالة هذه نستدعيها بداخل الكنترولر. طريقة الاستدعاء نقول له type نقول له بين single quotation، نقول له النوع هي post، احنا نرسل بيانات، ونقول له ايضا الداتا type او كلها small data type ونوع البيانات. هذا نوع البوست. نوع البيانات اللي نستقبلها من السيرفر تكون على هيئة جيسون. تكون على هيئة جيسون عفوا. طيب فاصلة. الآن الدالة الذي نستدعيها في الايجكس هذا نقول لها URL الدالة المراد استدعائها، يعني نعمل الآن اكشن ونجي نستدعيها في هذا المكان. طيب نعمل اكشن في الكنترولر، نعمل اكشن نقول له اولا بابليك باش نعرف نوصل لها بابليك. طبعا نوع الريتيرن تكون جيسون كما وضحنا هنا، كذا نقول له جيسون ريزلت نسميها على سبيل المثال get data او get data. طيب البيانات دي نرسلها في متغير نسميه على سبيل المثال string، نسميه فرضا keyword او نسميه تكست سيرش keyword مش مشكلة keyword ونعمل له begin وend. طبعا هنا الريتيرن واضح نقول له ريتيرن، لكن الآن نوع الريتيرن هو جيسون ريزلت، إذا لابد ما نقول له جيسون. نوع الريتيرن هو جيسون ونعمل له بداية ونهاية، ونجي هنا ايش نعمل له؟ ناخذ هذا الكيورد ونبحث في الداتابيس، نقول له دي ابحث لي في الامبلوي وير، او اختصارا للوقت ناخذ هذا العبارة بالكامل، او نعملها في متغير، نكتب داتا نعملها في متغير. طبعا ما فيش الان كيورد بدل تكست سيرش. طيب اذا هذا نستبدله بداتا بالمتغير المسمى داتا ونعمل فاصلة. الان بيقول البارامتر الثاني هو ايش؟ الجيسون ريكوست بيهافير، طريقة او سلوك الاستدعاء عن او نوع الريسبونس اللي كيف تكون سلوكها، هل يحتاج نجلب بيانات او لا نجلب بيانات، او نقول له هنا جيسون ريكوست بيهافير دوت، نقول له الله قلت اسمح له بارجاع البيانات الى الكلاينت. طيب هذا فقط، هذا بالنسبه في جانب الكنترولر او في جانب السيرفر يكون هذا الكود. طيب ناخذ هذا اسم الداله ونرجع كما كنا. اذا نقول له URL سوف نستدعي الاكشن المسمى ونكتب كود C# هنا، نقول له URL هذه يعني نستدعيه، نروح الى الاكشن المسمى بايش؟ نعمل دبل كوتيشن ونكتب اسم الداله الموجوده بداخل الكنترولر اللي كتبناها الان. طبعا كما لاحظنا بنعمل سنجل كوتيشن في البدايه، وعندما نكتب شيء بداخل السنجل كوتيشن نعمل دبل كوتيشن ونكتب السترنج اللي نحتاجه. طيب بعدها الان بقي لو لاحظنا ان الداله تستقبل بارامتر، الداله هي تستقبل بارامتر اسمه كيورد. اذا نجي نمرر هذا المتغير او هذا البيانات الى هذا الاكشن. اذا نجي نقول لها الداتا المراد تمريرها، البيانات المراد تمريرها داتا، نعمل لها نقطتين فوق بعض، نعمل قوسين، نكتب اسم المتغير، نعمل نقطتين فوق بعض. طيب الشيء الذي المراد بالبحث عنه شنو ناخذه من هذا المكان المسمى تكست سيرش. عملنا الاي دي للمربع النص هذا اللي بنكتب بداخلها الشيء المراد البحث عنه، سمينا التكست سيرش. ننزل في هذا المكان نقول له ابحث لي عن طريق الاي دي. طبعا طريقة الوصول لا سيلكتور معين في الجي كويري، بنعمل $، نعمل سنجل كوتيشن او دبل كوتيشن. طبعا هنا نوصل عن طريق الاي دي، نعمل هاش ونكتب اسمه ونقول له اجلب لي الفاليو ذي بداخل هذا الحق من اجل نسمح لليوزر انه يمررها الى الاكشن. طيب الان نعمل فاصلة. خلاص الان كل شيء جاهز، عرفنا طريقة الوصول الى الاكشن المسمى جيت داتا، قلنا نوصل لها في وضع البوست. البيانات التي نريد ارجاعها من السيرفر هي على شكل جيسون، البيانات المراد ارسالها ناخذها من الحقل الموجود فوق الى متغير الكيورد. طبعا هذا لابد ما يكون نفس اسم المتغير الموجود في دالة الجيت داتا او في الاكشن الجيت داتا.
طيب بعدها نقول له اذا نجحت العمليه ايش يعمل لنا؟ يرد لي البيانات. طبعا هذا يتم استدعاء هذا الجزء في حاله انه سكسس، في حاله انه نجح الاستدعاء ورد البيانات. اذا نقول له رد لي البيانات الى الاكشن، الى هذا المتغير المسمى داتا. طبعا نسميه اي اسم، هذا راجع لنا. المهم انه اي بيانات تعود من السيرفر يحطها في هذا الفاريبل، في هذا المتغير. اي هذا الريتيرن ترد لي البيانات الى ذلك المتغير. مش شرط انه يكون نفس الاسم، هذا عادي. هذا فنسميه فرضا var1، نسميه var1. نجي نعرف انه مش ضروري انه يكون نفسه، لان ما تقصدش انه يكون نفسه. نقول له var1 ونعود الى السيرش ونقول له داتا ونعمل له begin واند، ونجي في هذا المكان نقول له طيب الان هو يرد البيانات على شكل ليست. احنا قلنا على شكل ليست بعد ما يحولها الى جيسون. المهم اني على شكل اوبجكتس في الليست هذا، لان حولناها استعدناها بعد ما شفنا البيانات المطابقه حولناها الى ليست، بعدها احولها على شكل جيسون. المهم اني تكون على شكل اوبجكتات. طيب نعود الى الفيو، نعود الى الصفحه. طبعا احنا الان ايش نحطهن مكان التيبل. طبعا لو لاحظنا انه في التيبل يتكون من تي ار، من تيبل راو، من صف، وبداخل التي ديز تيبل داتا، يعني الخليه الاولى، الخليه الثانيه. احنا نشتي نستبدل عندما يضغط اليوزر على سيرش ويكتب شيء معين، نشتي عندما تعود البيانات يحذف لي التيبل راو بما في داخله التي دي والتي دي والتي دي والتي دي، يعني التيبل راو الاول والتيبل راو الثاني، يحذفهم ويستبدلهم بالبيانات التي اتت من السيرفر، البيانات الجديده. اذا من اجل نعرف نوصل لهذا الشيء، لهذا التيبل راو، لابد ما نعطي اي دي للتيبل. نعطي له اي دي، نقول له اي دي نسميه على سبيل المثال تيبل كونتنت. طيب اذا نجي نقول له هنا نعمل له كوبي، ونجي نقول له اذا نجح الاتصال عندما تعود البيانات احذف لي البيانات القديمه. اذا نعمل نوصل للتيبل هذا، طبعا هو مع اي دي. اذا نعمل هاش ونكتب اسم التيبل ونقول له اوصل الى كل تيبل راو، يعني كل الابناء المسمى تيبل راو. الان نقول له ايش يعمل لهم؟ يعمل لهم حذف، ريموف، يعمل لهم حذف. طيب ما ايش بعدها الان بعدها بعد ما يحذفهم يقرا لي البيانات الجديده القادمه من السيرفر ويحطها بدل كل تيبل راو. يعني الان يضيف تيبل راوز جديده بالبيانات الجديده القادمه من السيرفر. اذا نعمل دواره نقرا البيانات الراجعه من السيرفر، نعمل دواره. طبعا الدواره بيجي كويري بسيطه، نعمل اس دولار دوت ايش عفوا ايش نعمل بدايه ونهايه. طيب نعمل هنا اي الاندكس لكل اوبجكت، الاندكس. بعدها نقول له فانكشن. الان الفانكشن هذا تستقبل لي عفوا الاول هذا هي الكولكشن او البيانات القادمه من السيرفر. نقول له اقراها عن طريق الدواره هذا. طبعا هنا نقول له الاي، نعمل متغير وليكن اي، هذا يكون اخذ قيمه الاندكس لكل اليمنت او لكل اوبجكت بداخل هذا الكولكشن. وهنا وفي الجزء الثاني وفي البارامتر الثاني للداله بيتم اخذ الاليمنت نفسه، العنصر نفسه. اذا هذا الاندكس وهذا الاوبجكت نفسه. اذا احنا ما يهمنا هو الاوبجكت نفسه، من اجل نقرا البيانات من داخله. طيب نجي لهنا ايش نقول الان؟ نقول له انشئ لنا راو في التيبل هذا، ننشئ متغير نسميه راو، نقول له بيساوي، نعمل سنجل كوتيشن سيمي كولون. طيب التيبل راو يتكون، نقول له تي ار، نغلق القوس، نغلق التاج، نقول له تيبل راو، وبداخله نعمل 2 تي ديز، نعمل تي دي الاولى، نعمل وسم الاغلاق للتي دي الاولى، تي دي ننسخها. طيب الان في معنا 2 تي دي. طيب نقرا الاولى، كيف نقراها؟ ننسخ الايتم ونجي لهذا المكان، نعمل 2 سنجل كوتيشن ونعمل بلس بلس ونكتب ايتم دوت. طيب ايش نكتب هنا؟ لابد ما نحرص انه يكون نفس الاسم الموجود بداخل الموديل او نفس الاسم الممرر، نفس الاسم بالضبط. ويفضل ان نقوم بالنسخ واللصق، لانه لو كان كابيتال واحنا كتبناها سمول يعني خطأ بسيط فما بيطلع لنا، ما بتعرفش عليه. طيب الثاني بيكون اسمه ادرس، نعمل نفس الطريقة 2 سنجل كوتيشن وداخلها نعمل 2 بلس ونعمل ايتم دوت ادرس.
ندرس، وكما قلنا يفضل نتأكد من السبلينج أو ننسخ ونلصق. طيب جاهز الآن بعد أن نأخذ هذا الصف، بعد ما يقرأ البيانات الجديدة على كل راو ويخزنه في هذا المتغير، لابد ما نعمل إضافة إلى إلى التيبل الموجود فوق. إذا ننسخ هذا. طيب نقول له أوصل إلى التيبل، وصل للتيبل نفسه وليس إلى التيبل راو. التيبل راو قد حذفناها. نقول له وصل إلى التيبل نفسه واعمل لي أبند، الحق لي بداخله أو ضيف لي بداخله الراو الجديد. في كل دورة ياخذ لي اوبجكت جديد ويعرضهن في الصفحة. طيب ان شاء الله الآن يكون كل شيء جاهز. طيب نرجع ننفذ. من اجل نعرف انه الاستدعاء نجح، انه العمل حقنا ناجح، نعمل تنبيه عندما تعود البيانات من السيرفر ينبهنا انه فعلا قد كود الاجاكس بيشتغل معي. نعمل تنبيه فرضا نقول له اجاكس على سبيل المثال call is success، هو ناجح. طيب ننفذ الآن ونشوف. قال اجاكس كول از سكسس، لكن لو لاحظنا انه الآن قال نجح الاجاكس وكأنه ذهب للسيرفر وعاد بالبيانات رغم اني ما قد ضغطتش على زر السيرش. اذا احنا وضعنا الكود في مكان غير صحيح. تلاحظ انه الآن جلب البيانات ايضا، يعني يعمل لي ريفرش للصفحة، معناته انه ذهب وعاد بالبيانات وحذفهن واستبدلهن. اذا معناته انه نفذ الرسالة قبل ما ضغط على زر السيرش. اذا نقول له كود الاجاكس هذا بالكامل حطه عندما يضغط اليوزر على كليك، عندما يضغط كليك على على زر السيرش. اذا نجي لهذا المكان لزر السيرش، احنا اعطيناها اي دي اسمه بوتن سيرش. نجي للاسفل هنا نقول له عندما يتم الضغط على هذا، يعني ما ينفذ ليش الاجاكس في اي وقت، لانه بينفذه عندما نعمل ريفرش للصفحة او عندما نعمل لود للصفحة. اذا نقول لا تنفذه الا عندما يعمل اليوزر كليك على هذا الزر. طبعا في اي دي بسمى بوتن سيرش. نقول له دوت اون كليك، عندما يضغط كليك على هذا الزر ينفذ لي ايش؟ فانكشن. طبعا طريقة استخدام الاحداث او الايفنتس بالجي كويري بهذه الطريقة بهذا النمط. ونعمل هكذا ونخذ كود الاجاكس ونحطه بداخل. معناته الان ما تنفذ الا متى؟ طبعا من اجل نعرف البداية ونهاية كود الاجاكس، من اجل ما نغلطش نجي في هذا المكان نعمل تضليل نشوف انه نهايته هنا. اذا نعمل كات هذا السنابت اوف كود ونقوم بلصقه في هذا المكان، نعمل سيف وننفذ الصفحة مرة أخرى ونشوف الآن. طيب هذه الصفحة مرة أخرى. الآن نكتب على سبيل المثال نعمل له سيرش، ايش حصل؟ كليك، عفوا سوري، نعمل بيجن وننفذ مرة أخرى. نقول له سيرش، فعلا قال اجاكس كول از سكسس. اوكي فعلا ذات الاسماء اللي فيهن علي. طيب الان نركز على تحميل الصفحه. اولا نبدا الرساله من اجل ما تزعجنا، احنا فقط عملناها من اجل الاختبار. كنترول اس نجي نعمل ريفرش للصفحه. الان نكتب على سبيل المثال نقول له سيرش. لو نلاحظ انه ما بيش تحميل للصفحه نركز لهذا المكان نضغط سيرش. اذا معناته انه بيذهب الى السيرفر ويرد لي البيانات الضروريه فقط المراد تحديدها. اذا بارشال ابديت للفيو. نكتب على سبيل المثال هذا الاسم، عفوا على سبيل المثال هذا الاسم، نقول له كوبي بيست. فعلا الاجاكس ماشي بدون اعادة تحميل الصفحة، فقط بارشال ابديت. هذا هو الاجاكس ببساطة.